ها انت اختي، ها هو غدايا ديال اليوم. انا ديما جايبه لك الافكار باش تفكري ليا اش طيبي الغدا، اش طيبي العشاء. ها انت اختي، هي فكرة. وهذيك البطيطه الصغيرة اللي كنت شاركت معكم في التقديه ديال داك النهار، كتقطعيها، المهم تغسليها مزيان وتسلقيها اختي بجلوفها، تحيدي لها ديك الجلفه ديالها، صافي تقسميها على جوج بحال هكا وتقليها من هكا من جوج جوايه، صافي اختي. وهانتي غداك طايب من داكشي الرفيع. وهاد الميكله هادي راه كيحمق عليها الكبير والصغير، هادي راه يحمقوا عليها كلشي، حيت اختي كتعياي من ديك المرقه، كتبطاطا كديريها مع الدجاج راه تعياي صراحة الله. واحد كيبغي يبدل ينوع شوية. ها انت قولي لي كيف جاتك مريقه ديالي، قولي لي ضروري ما قولي لي كيف جاتك هاد الفكرة. ها انت اختي، وهادي سجليها عندك، سكرينيها، خليها عندك هاكا ملي دوخي ما تعرفي اشنو توجدي في الغدا. ها هي اختي اقتراح جبتولك ساهل ماهل.